السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبيبي أصحابي رجالة الأهلي في كل مكان، يا رب تكونوا بخير. النهاردة وزي كل يوم معانا شوية أخبار إن شاء الله تعالى. يلا بينا على أول خبر وما نطولش عليكم أكتر من كده. الأهلي يصل لنقطة 26 ويقدم أفضل مبارياته في الدوري المصري الموسم الحالي بالفوز على وادي دجلة 3-1. سجل الأهداف تريزيجيه، أسيست زيزو، الهدف الثاني زيزو من ركلة جزاء، الهدف الثالث مروان عثمان الشهير بمروان أوتاكا، اسيست امام عاشور. رجل المباراه احمد سيد زيزو ساهم في اهداف الاهلي الثلاثه. هداف الاهلي في بطوله الدوري حتى الان تريزيجيه ب5 اهداف وزيزو ب4 اهداف. مروان عثمان الشهير بأوتاكا بيسجل اول اهدافه مع الاهلي في ثاني مباراه يشارك فيها. الاهلي يحسم صفقه هادي رياض مقابل 35 مليون جنيه. ابراهيم فايق كامويش اهلاوي بنسبه 98%، جاي الاهلي على سبيل الاعاره لمده 6 شهور مع وجود بند احقيه الشراء. اسم بالكامل اكسين جيرمينو سيميدو كامويش، مهاجم الاهلي الجديد. عدد المباريات 132 مباراه، عدد الاهداف 76 هدف، عدد الاسيستات 4، اجمالي المساهمات 80 مساهمه هجوميه. على عهده الكابتن احمد شوبير، محمد شريف مكمل في الاهلي. الاهلي يتراجع عن اعاره عمر سيد معوض الى البنك الاهلي ويرفض بيعه نهائيا الى نادي زد. واجتماع في الاهلي غدا لبحث مستقبل اللاعب قد انهى كل شيء مع البنك الاهلي على سبيل الاعاره، ففوجئ منذ قليل بقرار الاداره. وكيل ديانج في نادي في مصر تواصل معنا للتعاقد مع ديانج، ولكن ديانج رفض الكلام خالص. ديانج اهلاوي ومش هيلعب في مصر غير للاهلي. التجديد مفتوح مع الاهلي، ولكن لو في عرض اوروبي هيكون الاولويه في اوروبا. فشل صفقة اللاعب الفلسطيني محمد محمود وانتقاله للأهلي بسبب طلب ورغبة الأهلي في مشاركة اللاعب أولا في التدريبات لرؤيته، وهو ما رفضه وكيل اللاعب. المباراة القادمة للأهلي ستكون أمام يانج أفريكانز في الجولة الرابعة من دور المجموعات بدوري الأبطال يوم السبت 31/1 في 3 عصرا. الأهلي يتصدر مجموعته برصيد 10 نقاط. الأهلي هو الأقوى هجوميا في دوري الأبطال بتسجيله 7 أهداف في دور المجموعات حتى الآن. اتحاد الكرة سنكشف عن القرار بخصوص شكوى الزمالك وزيزو بمجرد انتهاء اللجنة من العمل عليه. محمد عبد المنعم يعلن تعافيه من الصليبي ومشاركته في تدريبات نيس. الانضباط في الاتحاد الافريقي الكاف تصدر قرارها بشأن وقائع نهائي كأس افريقيا 2025 خلال 48 ساعة المقبلة. وبهنا احبابي واصحابي رجالة الاهلي في كل مكان نكون وصلنا مع بعض لاخر خبر. انا بفكركم زي كل مرة لايك وشير واشتراك في القناة، وما تنسوا تفعيل زر الجرس عشان يوصلكم اخبار الاهلي وتحليل الاهلي اول باول. مع اخوكم احمد الشاذلي على قناتكم